صابرين من لاشين صابرين كرافت اند اسراء. اليوم جيت لكم فيديو جديد، فكره جديده. اليوم غادي نديرو اونصومبل واحد لا ديكوراسيون، هي عباره عن اترابغيف، ماشي يعني بالاعتقادات ديال الغربيين، بل هي يعني غير انا عجبني الديكور ديالهم ديال يعني لاترابغيف، وبغيت نجربها وبغيت نتقاسم الفكره معاكم. ما بغيتش ندير يعني الغربيين تيقولوا بانها كتحيد لي كوشمار وتجيب غير لي بوغيف، مي انا عجبتني غير الديكور ديالو، بغيت نعلقو في بيتي وكان وتقدروا عاوتاني ديروه بلي كولور اللي عجبكم نتوما وتعلقوه في اي بلاصه. دابا غادي نوريكم شنو غادي نحتاجو باش نديرو هاد لاترابغيف. اول حاجه ويعني الحاجه الضروريه هي مرمى، مي ما غاديش تستعملوها كامله، غادي ناخذ غير هاد لابارتي هادي الدخلانيه ديالها، ما يكونش فيها هاد المسمار. هادي ما غاديش نحتاجوها، غنحتاجو هادي لا بانتور بلي كولور اللي بغيتو. انا غادي ندير لو روج لورانج مخلطين باش يعطيوني واحد لا كولور اللي بغيت انا، والغوز والبلون فاني والدوغي باش يعطيوني اونكور اون كولور. غادي نخدم هاد الصوفه هادي بهاد الحرير، ماشي الحرير مي كان بروم، هاد الحرير غوز هي لا كولور اللي بغيت نحصل عليها ملي غادي ندير هادشي. هنا عندي كيلكو ديكوراسيون، هي العقيق وواحد الشوشه، غادي نبغي ندير الشوشه حتى انايا. عندي بانسو ولا باليت ديال الصباغه، منساوش لي سيزو. كنخلط في لي بانتور، خلطت ديجا الغوز البلون والدوري وعطاني لا كولور اللي كنت باغا. دابا غنخلط لورانج لو روج. لورانج لو روج ما غنديرش بزاف حيت ما غاديش نحتاج بزاف. دونك غادي نخلطهم. عطاني لا ميم كولور كلالين، انا غادي نوريكم دابا. شفتو تيبان لا ميم كولور، هانتوما شفتوها هي نفسها. دونك غادي نخلي هادشي، نمسح لو بانسو ديالي وغادي نبدا نصبغ هاد المرمى، هاد لو سيركل هذا اللي خديناه من المرمى. غادي ندير موتيي غوز موتيي روج، غوز روج غوز روج، وانا غادا بحال هكا. غاديش نصبغ يعني بزاف، ما نديرش بزاف ديال لا بانتور باش ما انا بغيت تبقى تعطيني داك ليفي ناتورال ديال لو بوا، يبقى يبان ليا البوا. مي هانتوما ميم سي راه تيتصبغ مزيان. دونك ملي غتعلق غادي يبقى يبان هاد لي كونتور، هذا التخلالي ديال لو سيركل. دونك خاصنا نلونو حتى من الوسط حتى من اللور. ضروري ما خصنا نلونو من الداخل ومن برا ومن الجناب بجوج بيهم. دونك دابا غادي نحطو دونك دابا غادي ندير حداه لو روج، غنحاول ما نقيسوش. هانتوما كيف ما كتشوفوا عطاني واحد لا كولور اورانج روج زوينه بزاف. لا ميم شوز بور لو روج كو لو غوز، خصنا نلونو من كلشي الجناب.
دونك تنبقاو بحال هكا غاديين حتى كنكملوا. انا غادي نكمل هذا الكونتور ديال هذا المرمى كامل، وغادي نرجع لكم باش تشوفوا كيفاش غادي يجي في الاخر. دونك هانتوما دابا راه المرمى ديالتي نشفت لها الصباغه، ها هو الشكل النهائي ديالها يعني ديال الصباغه. دابا غادي ناخذ باش نكمل باش ندير لا ترابريف، غناخذ هاد لالين الحمراء هذه في اللون ديالها ديال هادو. غادي ندير واحد بحال الكميميسه صغيره بلا فيسال، انا كنت ديجا صايبتها ودرتها هنايا. ها هي تناخذوا يعني البديه ديالتها وتنجيو لهاد البلاصه الحمراء. انا بغيت ندير كل كولور يعني من ديالتها. نجيو لهاد البلاصه الحمراء وغادي نديرو واحد العقيده اللي تكون هكذا، كلشي تعرف فيه قد ما ديروش وحده، دوبلوها باش تكون ما تسحلش لكم اثناء العمل وتمين يتعلق. وتخليو هاد اللوبو هذا باش الا تحلت لكم ولا شي حاجه ولا ما صدقاتش وبغيتو تعاودوها يعني تجيكم ساهله. دابا غادي ناخذوا غنمشيو لهاد البلاصه الحمراء الاخرى وغادي نجيو هنا وغادي نديرو بحال هكا وغادي ندخلو من هنا. هاهي غادي تعطينا بحال هاد الشكل هذا. غنوريكم نجرو عندنا غنمشيو للوبو اخر الاحمر، غادي نجيبو من هنا بحال هكا ونجر. نجي لاخر ندير لا ميم شوز، تنجي الوسط تنخشي يعني ما بين لا فيسال والمرمى بحال هكا كنسونطري هذاك الحبل ماشي الحبل باردون الخيط وتنورك يعني تنزير. وهاد لا تكنيك هادي غنديرها طولون ديال هاد الكونتور هذا الاول، حيتاش ما غاديش نوقف غير هنايا، ما كاينين دي كونتور اخرين كملوا بنفس الطريقه. مي غادي يعني عوض ما نديرو في المرمى غادي نديرو في الخيط. غادي ناخذو بحال هكا وغادي نخشيوه ما بين المرمى والخيط بحال هكا، وغادي نزيرو وغادي نجيو عند هادي ونديرو لا ميم شوز وبحال هكا تيجي هكا. مهم هاد البلاصه هادي ماشي مشكل تكون باقا مخسره لحقاش في الاخر غتقاد. غنجيو يعني نبقاو غادي نديري لا ميم شوز وتنخشي وتنعاود. سي سيتي با سيميتريك غادي تقادوه بيديكم، تحاولوا ما امكن تقادوا يعني يكونوا ايغو. تو هاد لي تريونغل هادو يكونوا ايغو. وغادي نجيو دابا غادي نديرو نفس يعني لا ميم شوز ولكن ما بين هادوك لي تريونغل اللي ديجا كنا صايبناه بحال هكا، وكنجرو ونعاودو. ما امكن ديروه تو دوسمون باش الا وقع لكم شي خطا يعني تقدروا تخاطبيو. وانتم تتقادوا بيديكم ماشي مشكل. والجهه التحتانيه غتجيكم شويه مزيره على الجهه الفوقانيه لحقاش الجهه الفوقانيه هي اللي بدينا منها وكاين ماشي مشكل حيتاش ملي غادي ندير لوطخ كولور يعني انا ساليت لو روج بديت في لو روز.
غديروا نفس الطريقه، ولكن خصنا نحرصوا بان الغوز يكون تحت من لو روج. دونك غادي ساهله، غادي نبقاو نديرو. وواحد الحاجه، ما كنخرجوش الخيط من هنا، كنخرجوه من هنا بحال هكا، باش كتكون بحال واحد العقيده صغيره، باش يكون داكشي مقاد وبيان ساري. دونك بحال هكا ونديرو. وهنا غادي نرجع لكم بعد ما نكون ساليت، حيت ديجا شفتوا معايا الطريقه ديال لو روج. غندير نفس الحاجه، ما غادي نبدل حتى شي حاجه اخرى. يلا غادي نرجع لكم باش نزوقوا وملي نكون ساليت الغوز. هذا هو الشكل النهائي ديال هاد لي فيسيل. جاو بحال هكا. انا حاولت نلعب على لو روز يعني باش يعمر ليه هذوك الفراغات اللي كانوا في لا فيسيل روج. كيف ما كتشوفوا هنايا ماشي هنايا بحال بابيون وهنايا ايطوال، انا درتهم بحال هكا باش تعمر ليا البلاصه. هانتوما كيف ما كتشوفوا هنايا. دابا غادي ندير ليه منين تيتعلق، وغادي ندير ليه هذوك اللعيبات اللي كيكونوا هابطين. انا اختاريت ندير هذوك اللي هابطين، اختاريت ندير هاد لا فيسيل غوز والكري وتا الغوش وهاد لي ريبون هادو اللي على شكل هادي فلاغ. دونك هادو عندي منهم واحد، عندي منهم 5، هادو عندي منهم 3. هادو انا غنقطعهم دابا قدامكم. غادي نحاولوا ناخدو على قد القياس، يعني بحال هكا. هادو نفس قياس هادو، كاين هادو شويه صغيورين عليهم. دونك انا غادي نرجع لكم بعد ما نكون قطعت. هانتوما دابا انا قطعت هاد الخيط الاحمر هذا. غادي نجي باش ندير به ديك العلاقه. غادي نخشيه من هاد الجهه اللي بديت منها، هي من نقطه البدايه. غادي نجي بحال هكا، غادي نعبرهم يعني يكونوا قياس واحد بحال هكا، ونجي هنا وغادي نعقدها هكذا صغيره. غادي نجر هذا وغادي يعني غتولي هذيك العقده لتحت. عاد غادي نجي غادي ناخذ نلوي هادو واحد شويه لحقاش غادي ندير فيه العقيق. هانتوما نخليه دابا هنا. نختار العقيقه اللي غادي ندير. غادي ندير هاد الحمرين وسط منهم هاد لا بيرل. نو بغيت اون بيرل روز. غادي ندير وسط منهم هاد لا بيرل روز بحال هكا. دونك غادي نخشيهم. دونك ما صدقاتش ليا. غادي نحاول نديرها بالبرا. رجعت لكم دابا بعد ما درت لهم لي 3 بيرل، درت 2 بلونش ووحده دوري. غادي نكمل نفس العمليه، ولكن غادي نوريكم اون روج وهاد لي بابيون هادو. من موراها غندير لا غريز. الكري غيجي شويه قصير عليه، مي انا درتها اكسبري باش يجي ماشي كاملين يكونوا يعني في طوله وحده. وغنخلي واحد شويه الفراغ بيناتهم باش يعني ما يكونش واحد تزاحم بيناتهم. comme toujours le petit nœud. مي لو غري جو بونس كو هذاك لو نو غادي يبان لحقاش كبير شويه الخيط ديالو، مي سي با غراف. بحال هكا. ولو غري ما غاديش ندير فيه دقيق باش ما يجيش ترو شارج. ندير اون روز فيسيل روز. غادي ندير ليها لا ميم شوز. غادي نديرهم
هاد لافيسيل الغوز غندير لها جوج ديال لينو لحقاش صغيوره، يعني رقيقه ماشي صغيوره. نتوما بحال هكا غادي ندير ليها غندير لها هاد لابيغ بهاد لا كولور وهاد هاد الديكوراسيون. دونك حتى هي غادي نسعن بالبرا. لا فيسيل الثانيه ما دخلتش ليا، دونك غادي نعاود لا ميم شوز معاها. دونك بحال هكذا جات وحده من الداخل وحده من الفوق. دونك حاولوا تستعملوا شي برا عندها عوينه كبيره، سي با ايفيدون تدخلوا فيها العقيق ولا فيسيل. دونك كيفما قلت لكم انا غادي ندير فيها هذوك جوج عقيقات، وغادي نبدا بهاد لا ديكو. ندخل في البرا هكا ديريكتومون غندير حتى الاخرى. غادي نبدل العقيقه ناخذ هذه ارجونتي لحقاش الاخرى مبغاش تدخل ليا في البرا. دونك ها نتوما كيفاش تجي باقي ما كملتهاش بيان سور بحال هكذا. غادي دابا ندير الفراشات. غادي من الفراشات ما غاديش ندير لا ميم شوز حيتاش غادي كبيره شويه الا عقدتها بجوج. غادي ندير بحال هكذا وغادي نخيطها من هنا. غادي ناخذ البرا ندير فيها اون فيسيل غوز. غادي نرجع لكم بعد ما نكون درت خيطت هاد الوريدات. دونك هانتوما هذا هو الشكل النهائي ديال هاد لا تخاطغيف. ها هو كيفاش جا. هاد هي النظره ديالو الاخيره. درت فيه مساعده ماما، درت فيه هاد الوريدات اللي قلت لكم غنديرو، خيطناهم ودرنا وسط منهم اون بيرل. درنا هاد لي فيسيل روج درنا فيها شوشات من التحت روج لحقاش مالوغوزمون ما عنديش لي بلوم، وهما يتداروا فيهم لي بلوم من بلاصه الشوشات.